عليكم، جمعة مباركة اخواتاتي، كي راكم دايرين؟ صلوا على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. دروك راني مع ال ménage هنايا، راني في ال chambre تاع ولادي، بغيت نخملها نسيقها، بدلت لهم les housses، باقي اياد مازال ما بدلتلوش. هذوك باقي نمسح هذيك، شوف فيها. نخرج الاياد هذه. هنايا راني ندير في الطعام البنات، مازال ما كملتش التسياق، باقي ليها التفويره التالية نديرها تفور، والمرقه تاعي راهي طيب. هاني كملت البنات، درت لهم كيما هكا باش حتى هما يحسوا شوية بالتغيير، ما يقعدش style غير هو هو. هيا دوك نروح نكمل الطعام. باقي لي هنايا راني عاد ما كملتش، كملت غسلت ثاني هذوك تقاشيرات دوك نطلعهم للسطح نشرهم. الزيتون البنات راني كل 24 ساعة نبدلو الماء، بدلتو البارح في الليل، يا دوك حتى العشية ان شاء الله نبدلو، راه قريبه يطيب. وهي ضياء، انا نخمل وانت تفرط. ها طعام وجابوا لي صدقه، طعام تاع الصدقة البنات كيجي بنين، صيفطوا لي حتى المرقه تاعو، صدقه مقبولة. عييت علاش درت اليوم؟ بسم الله. هاك الزبيب، ها يموتوا على الزبيب. راه العشية خواتاتي، تعرفوا الجو نقلب، راه الريح والغبار، نبلع التاع الغبرة تدخل لي للصاله، وبلا كان الجو غاية دوكا نقلب. شوف شي يدسوا لي انايا مرة ولادي، شفتوا لي عندهم البز، يا ما تكملش بالطلقاط، هي تمشي وتلقطي. ها ضياء حال الشور تاعه. نفقد هاد الزيتون، بدلت له الماء، بدلت له الصباح. نشوف ندوق الحبة، طيب غاية. هاني عاد ما تقهويتش البنات، القهوة تاع العصر قريبه المغرب، راني عاد ما تقهويتش. راجلي جاب شي ملفايات نتقهوى انا ولادي في العشية. الا درت لهم هكا كيكة ولا حاجة تاع الدار، مثلا بغرير ولا مسمن ولا كاش حاجة، يتقهواو. كيما ندير والو ما يتقهواوش. هيا كيما اليوم ما تقهواوش، غادي نتقهوى غير وحدي. تاكل ملفايه ضياء؟ يا رواح. سنة سنة قعد. أيوه. وين راك غادي تديها؟ كاملنا بيتي. لا تقعد هنا تاكلها تفتت لي فوق الفراش. شوفوا البنات شراه يتفرج. البارح تعرفوا خلطت عليه يتفرج في الليل، دا واحد الخلعة، هذه كارني ولا ما على باليش كي سميتها، دا واحد الخلعة خلعاتو وقلت له ما تزيدش تفرجها، اصبر غادي نحيها لك كاع منا. البز لو كان ما تراقبيش واش راه يتفرج في التليفون ما تعرفيش كاع وين يدخل. البارح كان مكسر هكا قدامي في الليل، تاع الخطرة نخطف كي دخلت شت لقيتها يتفرج هذيك كارني هذيك اللي تخوف، خلعاتو. عاود درك ما عندكش العرض وراك تفرج فيها، والله ال portable ما تديه. واو تاعي هذه. البنات نتقهوى ومن بعد نخمو واش نديرو للعشاء، نديروه في رحبه. قعدوا معنا، ما تنساوناش هذاك ال j'aime. راني قيدت العشاء خواتاتي. هنايا راه عندي الكفتة تاع الدجاج رايحة نقليها، نبديو بها هي الاولى. ندير الزيت نقليها مع les épices تاعها وكاع، ونرابي حبه طوماطيش نوجدها. غادي ندير كراطه في الكوشة بالبطاطا والكفته. وهاد الوصفة خياتي موالفه نديرها معكم في القنوات اللي سبق، تجي بزاف بنينه هذه. فلفله وندير شوية سكين جبير والتوابل الخاص تاع الدجاج، الا كان ديرو ما كاش معليش. هنا وجدت حبه طوماطيش مرابيه ودرت لها شوية تاع القزبر، ونديرو ثاني مغرف تاع طوماطيش قوطي. هيا من نكمل خواتاتي مع الكفتة نروح نقشر البطاطا، نقصها دوائر نقليها عادي. من نقليها نوجدها باش نخدمها كراطه مع الكفتة. خصني الفرماج، نسيت باش نقول لهم يشريو لي. صاي خواتاتي دوك نطفي عليها. هيا دوك نروح نقشر البطاطا. هاد المول دوك نجيب الكفتة اللي كنت قليتها، طبقه بطاطا وندير طبقه كفته، من بعد ثاني نزيد فوق الكفتة البطاطا، ومن بعد الكفتة ايا ونرابي الفرماج. الفرماج ثاني خياري، تبغيو لكم خياري اختياري، تبغيو ديروه تبغيو ما ديروش. سمحوا لي راني نخلط، تعرفوا راني عيانه موالفه هكا نقيل في النهار، اليوم ما قيلتش. ديما اللي نط على 9 ما حطيت راسي. كنخلي هاد الشويه نديرها من الفوق، نزيد نقص شوية اختي تقرزو نشحو شوية. هيا هكا قديت كتافي تاني غير بزوج طبقات، طبقه بطاطا وطبقه كفته وتزيدي الفرماج اختي. يعني هذيك تبقى ليك نتيا، راكي مولات الكوزينة، ديري كيما تبغي، كوزينتك وانتي حره فيها، طيابك وانتي حره فيه، ديري اللمسة تاعك الخاصة. انا راني غير نشارك معكم واش نطيب. هكا كاش وحده تكون تالفت لها، تكون مودر لها العشاء ولا الفطور، بالك تشوفني درت هاد ال plat تروح ديرو. بزاف اخوات يقولوا لي راكي تقيدي لنا الفطور وراكي تقيدي لنا العشاء. هاد العشاء تاعنا راه واجد. هاد الفرماج خواتاتي خرج ماشي مليح، ها شوفوا يابس، ما خرجليش كيما موالفه نشري هذاك الشيدار. هاد النوعية ولا ماني عارفه كي اسمها، jamais شريت بيه. ايا يقعد هو ويبس ما يذوبش. معليش نتوما كي تشريو شريو من النوعية المليحه. المهم خياتي هذا هو العشاء تاعنا. ماما. صح تعشاو وروح. هيا نقول لكم وصلنا لنهاية الفيديو، ما تنساوناش معكم هذاك ال j'aime. تهلاو لي في رواحكم اخواتاتي، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد ونهار جديد. استنى ندير الطبسي تاعك.